السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي هذه الوجوه الطيبة تحية معطرة بالحب والود، وأبارك لأخي من الرضاعة محسن بن عبد الرحمن، وأقول كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع الله بينكما في خير. أما بالنسبة للشعر فما عندنا جديد، لأن ما أخبرت بوقت يسعني أن أقول فيه شيء، ولكن جينا بالمبيتة القديمة نحطها، ولكن عندي قصيدة ممكن من 5 أبيات 6 أبيات تعم الجميع، تعم الجود جميع، وهي بمناسبة مدحي لوسام ابن سليم ابن حاسم آل جودي. أقول يا وسام أنا منصي وبنصاك يا وسام، يا بحر قوم كنت بابي صغيري، يا بحر قوم في الوغى تلحي بالحام، جدك محيزن كان باسه ضريري، جدك محيزن كان باسه ضريري، وشاعر بهم معيوف جدك لياقام، ينظم قوافي الشعر لو هي عسيري، وابوك تاج فوق راسك والاعمام، يهابهم من كل حاقد شريري، يا حفاد جودي يا سند كل منظام، مدحي لكم يقبى مدوح لغيري، عزوة سريع انتم لها فخر وحزام، يوم انه البلاش باعه قصيري. سلام استمعذروني.